لا أحد يعرف وداد غير وداد، لا أحد يعرفها بأفكارها وشقاوتها وعقلها وتطرفها وجنونها وخرافاتها، لا أحد غير وداد. كانت في طفولتها تعاقب بالحبس، هي ترى بعد أن كبرت وشاخت أن أي طفل شقي وديناميكي في الطفولة لا يخشى عليه في الكبر، لأنه لا بد أن يكون قد أفرغ شحنته في عمره المبكر، فإن كبر تحول إلى إنسان مختلف تماما، فقد يكون فنانا أو مبدعا في هواياته. خطرات مبثوثة في نصوص وخربشات هذبتها فصارت مذكرات. وداد الأورفلي. ست وداد، كل عام وانت بخير. انت من اهلها. وهذه بمناسبة عيد ميلادك 84. لا 48. بهالعمر احنا نكبر كل 10 سنين. لا مو رابع 83 فتت بال 84. نعم. ف 83، فانا عمري هسه 38. سنة اللي يصير 48. يعني نكبر بالكل 10 سنين. عمري الى 90 يمضي راكضا والروح ثابتة على 20. سولفي لي شلون كان عمرك 20 سنة؟ أني والله كنت نار. نار؟ اي. وهسه؟ والحمد لله بعدني نار ما انطفت، لما تنطفي اموت. يعني شنو؟ الله مطيني فد قابلية، هواية دماغي يشتغل، وكل 1000 خطوة تبدي بخطوة. تجيني أفكار، يعني 20 سنة، شنو أنا فايتة كلية ترى 20 سنة. تحكي لك بالمتوسطة وبالثانوية. تبدأ يعني شنو قبل شكو كان عندنا غير ماكو، لا مثل هسه تكنولوجيا ولا شيء، عندنا الراديو، وعندنا بعدين طلع التلفزيون بالخمسينات، والكتاب نقرأ قصص ونقرأ كتب، والسينما. شنو القصص؟ والله قريت، كنت أحب أنا طه حسين الأيام والهاي، وقريت مكتبة أبويا كلش كبيرة، يعني غرفة مليانة كتب، ما يخلينا نقرأ قصص خارج حدود هذه. فاليوم اكو Paul and Virginia، طلبت كتاب من صديقتي هيلث خناته، يمكن في 1000 صفحة، دا اقراه، خليتها يوم راسي نمت، قعدت الصبح شفته ماكو، سألت قالوا اخذها ابوك وحرقه. Paul and Virginia؟ بول مثل روميو وجوليت. Paul and Virginia بالعربي. متت هاي شلون؟ كتابه عتيق من الاول. بعدين توسلت باختي الكبيرة، قلت الله خلي جيب لي اياه، بعد ما راح اكمل راح ارجع، رجعته. قال لي شوفي ما اسمح لك تقرين هيك، عندك هاي المكتبة انت خلي. ايش كم صفحة قريتي منه؟ والله قريت نصها. شنو القصة؟ والله اتذكرها، بدي احكي لك بالاربعين ثلاثينات. يعني صفحة. طيب شنو القصة اللي قريتيها وما تنسي ابدا؟ يعني احكي لك اياها القصة، هي فد شيء كلش حلوة. واحد يعني ما اعرف اولها وما اعرف اخرها، بس هي ضبوا مي بنهر النيل. فقبل ما يذبون يوقف النايب بالمجلس يقول اني انتخبوني راح اسوي لكم شيء، ابلط لكم شوارع، ابني لكم بيوت، مثل نايب هسه؟ بالضبط، اقص يمكن همين. فاسوي يقعد يقعد يقعد، يوقف رئيس الوزراء يحكي أنا راح أسوي لكم، انتخبوني انتخبوني انتخبوني. دبوا مي بالنهر بالنيل، كلهم بالنيل. عطش هو واقف، يمكن اسمك يوسف السباعي، أرض النفاق، أرض النفاق، عافية. بس هاي أتذكر منها. يمكن قريتها أنا بصف أول متوسط، بس شربها طالع شو صدق؟ قال لهم كذب، ماكو ترى هاي كلها حكي لا تصدقون به. هذه ما ادري ليش ما انساها، ولا قريت الجاحظ على البخلاء. يعني هذا الكتاب اعيده يعني هالقد بيه قصص، الاغاني الاصفهاني، كتب ثمينة. كنا نقرا، شكو عندنا؟ ما عندنا هذا هسه. المصايب اللي موجودة في هذا الزمن، الانترنت. ايش قد عندك اصدقاء على الفيسبوك؟ والله انا ادورهم، كنت على قبل ما يطلع الفيسبوك، ما احب الفيسبوك. انا عندي اصدقاء، عندي وجدان عبد العزيز، كاتب بديع من اهل الناصريه، يجي ظل يكتب لي يقول لي السلام عليكم وجدان وجدان وجدان، من وجدان؟ بعدين قلت له من تكون؟ ايش ناقد بديع. فدائما، وبعدين كان طلعوا هواية بس انا عندي الله يطول عمره السادي العزيز علي الامام، وكنت اتكلم ويا استاذي الاكبر هو سالم حسين، هسه نقل الى بلجيكا، دزيت لهم انه نتكلم بنت سوسن، والله يرحمه كان ما كان يعرف غانم حداد بالتليفون. صديقي الاخر عادل هاشمي الموسوعة اللي فقد العراق والامه العربية، كنت اخابره البغداد اسمع الموسيقى مالتي. عندي هالاربع اصدقاء. طيب انت ليش حزينة؟ احنا اصدقائك. اصدقائي بس ما لك علاقة بالموسيقى، انا الاساتذة هذول الكبار فضلهم ما انسى طول حياتي. كل لحن يخلص عندي او حتى قبل ما يخلص اشيل التليفون اخابر سوريا استاذ سالم حسين، من كنت ببغداد اخابرهم. اول كلمات الفتها واول لحن يعني اول الفته. انت تعزفين على العود؟ انا بالبداية على البيانو دراستي من أنا صغيرة، يعني دراسة بالبداية ويا تركي بهجت دادا العواد، كنت صغيرة 5 6 سنين. والدي يعزف عود رغم هو حاكم كبير وشي، بس عمي يعزف كمان، عندنا شوية بالأورفلية. فشاف عندي واهس قال علمها، فكان يعلمني وأنا طفلة. غلط واحد يعلم كلش طفل، بس أنا كنت أسمع وأعزف. مو في غلط أعلم كلش، ليش؟ غلط غلط، 5 سنين 6 سنين أبدي بيب. كان يكتب لي نوطة، أنا قبل ما يجيني هذا عمري 5 سنين أسمع من الراديو. خذوهم صغارا يا أم عباس. أدري، بس هو من إجاني من عمري 5 سنين ونص أنا أعزف، أسمع وأعزف بالراديو. كان شلون الموسيقى قبل يا حليلها قوم لا طربقة. على أي مقام هاي اللوحة؟ كل المقامات. شوف أنا أعزف. أنت تحبين مقام الأورفة؟ أحب، كان القندرتي يغني من احنا صغار، أسمع صوت الرفيع. أنا ترى ما أعرف المقامات، كان يتعجب الأستاذ سالم حسين يقول لي شلون تعزفين هالتقاسيم؟ كلها على السمع. وبعدين الأستاذ صلاح القاضي درسني الله يرحمه، أقول له لا تعلمني مقام. يعني أنت عندك تعاطف مع مقام الأورفة ولا ما تحبيه ولا؟ يعني ما شو يعني؟ أحبه يعني. لا ما تحبين من مبين. يعني ليش أصبر قندرتي من احنا صغار هذا يغني مقام أورفة. أنا ترى تسألني بالمقامات، أنا فطرية بالموسيقى على السمع، كل شيء على السمع. وفطرية بالرسم؟ لا مو فطرية، شلون فطرية؟ أنا درست أول مرة ببيروت. درست رسم؟ درست اي واحد كورسات اخذنا، كان واحدة شوميكر اسمها، فد معلمه امريكية اعطتنا اول مرة اشوف الزيتي. شوميكر؟ اي شوميكر اسمها. ورسمت لوحتين نقل من الكتاب، اول واحدة woman in white والثانية منظر ربيع. المن؟ ما ادري والله، نقل كتاب اعطتنا ونقلناها. فانا احب الرسم بس من انا صغيرة اشخبط. تعال ليش كانوا يبصوني؟ شخبطتي مرة على ظهر وحدة؟ على واحد تلميذ ارسم، يعني ارسم هيك على الرحلة، دفتري كتابي كله شخابيط. فد يوم التلميذة قدامي رسمت بظهرها وراها اكل قصاص. فلقة؟ لا لا لا، مدام عادل بالمدرسة هاي تحكي، مدام عادل الله يرحمها، أنا من أوائل الناس اللي فتت للمدرسة اللي فكتها سنة 36 بالأورفلية، أول مرة فكتها مدري وين 8 طلاب، بعدين الأورفلية كان حي جديد كله بيوت جديدة على الطراز البغدادي القديم. جتي أجرت بيت مال جدي إبراهيم الأورفلي أبو أمي، ساعدها بالأجور حتى بكتابة كاتبتها هذا، قالها ما طول شيء ثقافي هذا البيت أخذيه بأجر شبه يعني كلش رخيص. الارفليه منين؟ احنا عرب من أرفة. من رقه؟ رق بين سوريا وبين تركيا. بعدين صارت أخذتها تركيا، كان اسمها الرها وثم أرفة، وكانت قبائل عربية تروح هناك غزتها. الأورفلية اللي ببغداد منين اللي وين؟ باب الشرجي، هاي تمثال الحرية، هاي باب الشرجي. من الراهبات؟ من الراهبات التقدمة هذه، شروها من جدي القاع وبنوها راهبات إلى سيناء، نهاية سينما الأورفلي، يعني 5 شوارع من الشط نهر دجلة إلى كنيسة الأرمن ساحة الطيران. هذه كانت بستان الأورفلي، وبساتين كانت كلها إلى جسر معلق، بستان مامو، بستان الخس، بستان كبة، ما أعرف هواية بساتين، بس أول بستان هي الأورفلية. فأول ما بنى جدي بها، أتصور هو بيته ضخم كان كبير، ولدت به 1 على 1 رقمه، يمكن هو هذا أول بيت بناه. وبعدين قاموا تجي العوائل، بيت القيلاني، هواية عوائل وهواية يعني مسيحيين ويهود سكنوا هالمنطقة. يعني كان منو منير بشير ساكن، جميل بشير ساكن، عفيف اسكندر بالأرفة، سليمة باشا، عفيف اسكندر بيته بصفين. خلينا okay. والله تعرفين هسه دا اشوف كاني دا احكي ويا عفيف اسكندر، انا قاعد وياها. بيها ملامح منك 70%. يشبهوني بها، يقولون يعني خلقه من الله. فاليوم واقفه يم البنشرجي، في الوحده جتي ست عفيفه، ست عفيفه. قلت لها عفوا انا ست عفيفه. وفد يوم الاستاذ عدنان باشتشي، الدكتور عدنان باشتشي، ورا هاي النكسه الكبيره مالتنا، سوى بيته، يمكن بيته وست، فدعوا 10 فنانات يشاركون، يكرموا عفيفه اسكندر، كانت موجوده، كرموها. ايش بعد شويه جتي واحده حضنتني، ست عفيفه اهنيك اهنيك. قلت حبيبتي مو انا، هديك ست عفيفه. اي انا صغيره كانوا يشبهوني بعفيف فاتن حمامه. فاتن حمامه. دزيت لها في يوم، قلت لها انا اشبهها، دزيت لها صوري، هي هم دزت لي مع التقدير، حبي وتقديري. إيه شغل مالت مراهقه. انت جبتي سيره سليمه باشا بالصدفه by the way، تعرفيها سليمه باشا؟ شافتها؟ والله بكل يعني اعراس العوائل قبل كلها يجيبون سليمه باشا وعفيف اسكندر. اتذكر خالي جميل، بدي احكي لك كلش تاريخ، بال30 جابوا زكيه جورج، زكيه جورج. بس عفيفه اسكندر وسليمه باشا بكل عرس، كل مناسبه يجيبوهم. وسليمه باشا منو ما يحبها؟ يعني هاي الاغاني بديعه. واتذكر جيراننا كان بالصبحي الخضيري الله يرحمهم، فكل ما يصير عندهم ناس يحبون الطرب الراقي يجيبون سليمه باشا، وانا اروح اقعد. حافظه خدر الشاي خضري؟ خدر الشاي خدري، المنى خدري، عيون المنى خدري، عيون المنى خدري، راح اللي يشرب الشاي. هاي مع عبد الكريم العلاف. الكلمات لعبد الكريم العلاف. حلو هذا الكلام، كان بسيط به معنى عميق، وهاي البسات القديمة حرامات لا تنقرض. انت سامعه اغنيه نوبه مخمره ونوبه مغشايه؟ غشايه مال عفيف اسكندر، اقول مال سليمه باشا. سليمه باشا. انت ما لبست عبايه مو؟ شوف اني ما لبست عبايه، قبل كان بالاربعينات خواتي راحوا درسوا، ابويا درسهم، ابويا كثير متنور، ولده كلهم درسهم بالخارج الامريكا، خواتي درسهم البيروت 42. هم ببيروت اجوا وفد الى بغداد، كانوا يلبسون عبي بس عبايه. راحوا البيروت صار وفد عندهم، اجوا لبغداد، ظلوا حايرين يلبسون لو ما يلبسون، هناك رجال وهنا رجال ووفد. قالوا له بابا احنا شلون؟ قال لهم بناتي لا تخالفون البنات، لا تخالفون، عيب تلبسون انتم عبايه من دون الكل، نزعوها نزعوها. خلص وفد، رجعوا تخرجوا بال 44، اجوا لبغداد. هالمرة ظلوا حيرة ينزعوها لو يلبسوها. ظلوا قاعدين بالبيت. فد يوم قرروا هم وبنات عمي رسمية، وكانت توجهها الزهير قبل ما تتزوج أكرم شكري، تدرس بمدرسة البتاوين، بيوتنا بعدها على الشط. اجوا مشي رسمية بنت عمي، فضيلة بنت عمي، وخواتي وجهة زهير، نزعوا العباية من الشط إلى حديقة غازي بيت أهلي، نزعوا هالعباية. وانت وين؟ ما لبستها أبدا. فد محاولة صارت فد أيام، منو شاغب مرت عمي عمي سامي، رادوا يلبسوني، أنا سديت الباب بغرفتي، قلت لهم أضراب عن الطعام. أمي تجيب لي الأكل بالصنطة، آكل ما آكل. طلعت ورا 3 أيام ما لبست، والجيل اللي وراي كلهم ما لبسوا. تعرفين الزهاوي الله يرحمه سنة 1932 عندي القصيدة مالته، كتب اسفري في الحجاب ويا ابنة فهر هو داء في الاجتماع قديم. إيه؟ كل شيء للتجدد ماض، فلماذا يقر هذا القديم؟ لا أنا قلت وخيمه، وداء في الاجتماع وخيمه. نعم. بس بالأخير شلون حلوة يقول الحجاب، والله مكتوبة عندي، يعني خليتها بالكتاب مالتي، طلعتها من الانترنت. يعني يقول الحجاب هو مو ستر، ثقفوهم، علموهم، هذا اليقين. هذا الحكي ما قالته بالمذكرات؟ بلي كتبته. أنا أقول يعني يعني هو يقول الحجاب مو يعني ما يعطيها للمرأة يعني مو ستر، شو يسموها ما ادري شلون هو قايله، ثقفوها المرأة. انت يعني من هالقبل ترى ام عباس، انت من هالقبل مو من هسه. ادري قبل، ليش القبل المفروض يكون قديم؟ انت من يا زمان، من هالقبل لو من هسه؟ انا هالقبل يسوى 1000 مرة من هالزمن، 1000 مرة. احنا سمعنا احلى موسيقى، وقرأنا اروع الكتب، وشفنا اعظم الافلام، وزرنا اعظم البلدان. زين، انسان يتقدم للامام مو يرجع لورا. تطورنا الى الخلف. درست ببيروت، سافرت الدنيا وشفت العالم، وكان الموظف ايش قد راتبه؟ 170 دينار، كل سنه ياخذ مرته يروح لندن. اصدقائش 5 ما يزيدون 6. وليش شويه بالكثره. انا شوف فكيت قاعه الأورفلي ب 83، كلهم احبهم والله، استقبلهم من الباب واودعهم بالباب. الفنون جنون أقلها 90، ولله في خلقه شؤون. هذا ما تردده وداد الأورفلي دائما سرا وجهرا، وتضيف: هم لا يفهمون الفنان لأنه إنسان مميز بكل شيء، فائق الحساسية، ربما يختلف عنك لكنه قد يشبهني. إنهم يرون ما لا ترون ويشعرون بما لا تشعرون. أنا منهم، اتركوني لعالمي. منو طبيبكم انتم الأورفلي، العائلة الخاص؟ كان دكتور ماكس كروباخ، ألماني، وبدي أحكي لك هاي بالأربعينات. وبعدين عندنا دكتور حسام بحراني وزهير بحراني، يعني أحسن أطباء، وزهير قصير، وكمال السامرائي. كمال السامرائي. جت هيلة على ايده؟ نعم، هيلة على ايده جتي؟ اي، والحيدري، سالم الحيدري. اي، انا ولدي جبتهم برا، عباسه جبتها ببون بالمانيا، وعباس اردني 67، هيلة بغداد. اقول لك انت ام عباس لو ام عباسه؟ ام العباسه. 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 ليش سميتيها العباسه؟ يسموني بالمانيا وبامريكا وبعمان يسموني ام العباسه. رجعت لبغداد قاموا، مو هذه عقده الرجل العربي، من يجي ولد لازم ماكل بالنية تمسح. حتى هو يزعل لو تقولي، يقول لك انا اقول لك ام العباسه قدامه يزعل عباس. ولا زعل، شو انتم ايش حاسبين روحكم الرجال؟ وانت عندك غير عباس هو ولي امرك. الله يحفظه. ها كلهم سواني. انت من ولي امرك هسه؟ الله. الحمد لله. انا عندي الله فوق كل شيء، ما اقدر. ما اقوليش على الله، انت على الله. اي على الله، على الله ويا زماني. اصلي له واصلي كل الناس. ترى انت كنتي خلطه من الاديان قبل، درستي بالراهبات؟ لا درست يعني كنا صغار، ما كان كنت راهبات ما يخلوني افوت كنيسه. ما اعرف، بس يقولون كان يخلون، ذاك اليوم دحكي ويا صديقتي ليلى سمحيري، قالت خلوني يفوتون، اني كنت اوقف بالباب ارجف اخاف. ايش قد كان عمري؟ 6 سنين، 5 سنين، فارجف، ما يخلوني افوت، يمكن لان كنت وكيحه يخافون اخرب. بعدك وكيحه ام عباس؟ كنت كلش. هسه؟ لا، مو وكيحه، نشطه. انت ايش تعتقد؟ لا. اسال كل اصدقائي. انت بلوه. إيه، لا. اي زين، انت بطلتي ترسمين لو بعدك؟ لا والله ارسم بس كلش قليل، انا هسه يعني تاخذين حبايه؟ حبوب. شنو تاخذيها مال؟ موبك، اخذ موبك، بس اني دا اخفف، اوقات الالم يشتد علي وابكي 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 وما اخذ الحبايه، اوقف كل الشغل. انت تحبين تبكين على طول؟ والله ايه، حساسة كلش، اشوف فيلم ابكي، دا يودعون ابكي، يتزوجون ابكي، يعني عاطفية كلش، مو بدايه. واحد دا يسافر انا شو عليه بالفيلم؟ كنت ابكي بفيلم، اروح من افوت فيلم اذا حزين ابكي، ابو عباس هم يضحك، اقول له ليش تضحك؟ شنو ابكي؟ شعله الضوايا دا ابكي، يقول حتى غطي صوتك مو فضحتي. زين، انت هسه تشوفين سينما، تشوفين؟ هسه والله من رحت دبي شفت هذا فيلم تاتشر، ماكو افلام فيها خير. شنو؟ على تاتشر، هاي رئيس وزراء. اه تاتشر، اي. السيدة الحديدية. اي، سيد. Iron Lady. ماكو افلام، احنا كان عندنا Gone with the Wind، كان عنده Sentimental Journey، ب Sentimental Journey وزعوا لنا جفافي من فتنه. لان الفيلم يبكي. 3 مرات رحت، اخير مرة بس يطلع ال subtitle ابكي. فيلم عاطفي يخبل. شفنا Sentimental Journey، شفنا Show Boat غنائي، شفنا شو اقول لك Tea for Two، شفنا Spellbound، شفنا Wuthering Heights. شو هسه شكو افلام؟ اسقط افلام، هذا التلفزيون ساقط. بعد انت مو تحبين فاتن حمامه؟ اوقفي. اي، كان فيلم ذاك الوقت افلام عربيه. دعاء الكروان. كان والدي ياخذني السينما الحمراء. صديقه اسماعيل شريف الله يرحمه، اكو قرابة بيناتنا، فأنا واختي سداد صغار ياخذنا وياه كل يوم كل يوم كل يوم. كان ليلى بنت الفقراء، من هي الممثلة؟ امين رزق. شو اسمها؟ ليلى بنت الفقراء وليلى بنت الاغنياء وليلى بنت المدارس، وكل على ليلى. هو انت مو بنت فقراء. فشو يسوي؟ ابويا بنص الفترة ويلعبون شطرنج، نص الفترة نطلع، ظلينا يوميا نشوف هذا الفيلم واحفظ كل الاغاني مالته، ليلى مراد، احفظ كل الاغاني مالته للنوصل. وش وقت كملنا؟ وين يمكن ورا سنة سنتين اجى الفيلم، رحنا انا وسداد اختي شفناه. انت ما كنت بنت فقراء، بس انت كنت تلعبين العاب فقراء، تتعاطفين مع الفقراء. اتعاطف وياهم، اني كنت مشتركة في كل الجمعيات، الهلال الاحمر، جمعية مكافحة العلل الاجتماعيه، مدرسه رمزي، مكافحة المسكرات. كان قبل مسج جمالي زوجة الدكتور فاضل جمالي ورئيسة اتحاد السيدة، والله صايرة أنسى مع الأسف، كان يشجعون الشابات، كان عندنا روح تطوع، فنروح بكل اجتماعات. أنا بالهلال الأحمر حتى بال70 أخير وجبة صارت، انفتحت الهلال الأحمر من زمن العثمانية وشخصيات الشادرتشي. عندي اقول لك بالمناسبة على مود الهلال الاحمر، مرة اتذكر المرحوم شاكر حسن ال سعيد قال لي انه جواد اخذ شكل الهلال من العلم التركي لانه كان شعار الهلال الاحمر، تعتقدين هذا الحكي صحيح؟ والله هذا لا علم به، يجوز، يعني هو الهلال بس هذول سوا، ما هو الهلال موجود قدامنا. ما انت مليانة لوحاتك اهل. ايه، مثل فد واحد قال انت دا تقلدين فلان، قلت ليش؟ قال فلان منو؟ وقفي، خلينا نقول منو. ما اتذكر، غروب شروق، قلت ايش هو مالته؟ فنان مالته الغروب والشروق، هذا الله مطينا الغروب الجميل. انا ما انام للصبح، استنظر الشروق، ارسمها، اباوع الالوان. واذا طلع الشروق يعني؟ نعم. واذا طلع؟ لا، يعني يقولوا انت تقلدين فلان فلان. ليه بس تقول فلان منو؟ والله شو ادري، ما عاد كنت تحكي خمسينات ثاني، الله يخليك ترى شوية. انت ما تاثرتي بخالد الجادر بالمناسبه؟ ما اخذتي منه شيء؟ كان يتهموني هو يرسم لي. ها، هالشكل، قولي اعترفي، نعم. ما اعترف لانه هو ما كان يرسم لي. فاني كلش انقهر، اقول له هذا استاذي الكريم، هذا اهانه لك. هذه الحكاية ظلت ترن بدماغي. تزوجت وسافرت برا، انقطعت عن الرسم 3 سنين، عده اسباب، منها صار عندي اولاد وواجبات، اثنين السفر وعدم الاستقرار، كل يوم حضرت، كل يوم يودونا بولايه. واريد القي وداد، وين وداد؟ اريد ما يقولون متاثرة بخالد، 7 سنين درسني. طبعا اخذت الوانه اول وقت، شيء طبيعي التلميذ يتاثر باستاذه، بس ما يصير لا، هاي مال اسمعها باذني، خالد الجعدي رسم لها، يقول لهم والله يا جماعة وداد خوش رسامه. زين، هذا اسلوبك ما كان هيك بالاول، انت كنت انطباعيه. هذا شو وقت لقيته من رحنا، اول ما رحنا لالمانيا رسمت باسلوبي القديم، سويت معرض بنيويورك، سويت معرض باسلوب من كان اسمك وداد العزاوي؟ ها؟ كان اسمك وداد العزاوي. وداد العزاوي، لان هناك Frau عزاوي، Mrs عزاوي. من جيت لبغداد رجعت بالثمانينات اورفلي، حتى بعمان اكتب وداد العزاوي. في يوم بجلسة يقول لهم اكو معرض صار وداد العزاوي، قال له لا، وداد الأورفلي احسن من العزاوي. فصديق عندنا قال لهم معودين، ها هي نفسها عزاوي وداد. قمت اكتب وداد العزاوي، وداد الأورفلي. بال 67 سويت المعرض النكسه، Tragedy of Palestine، عن القضية الفلسطينيه، وسويت الربيع في الاردن. وجيت هسه ادور لوحاتي، نسيت اني كاتبه العزاوي، اقول لهم دوروا وداد الأورفلي. فيا ريت كل ما عنده صوره يدز اياها علي. إيه، ليش بدز لك اياها؟ ليش ما تشتريها؟ والله هسه اشترينا، شريت اني، وايد جابوا لي من بغداد، مالتي انسرقت وانباعت. ايش قد تدفعين؟ نعم، والله ما ادري ايش قد ما يدفعون ناخذها، مو غاليه. هم هسه لوحاتي غلوها، مو انا غليتها، الجاليريات، ما حد يقدر يشتريها والحمد لله. ليش؟ يعني غاليه. ليش الحمد لله؟ ما اريد تنباع. فيصل العيبي كان اللوحة مالته تطلع بشقه بعمان، ليش؟ ما اريد، ما انا ما احب تصير كلش غالي، هسه ما يهمني لان ما راح ابيعها انا. ولا تهمك الشهرة؟ ادفع لي مليون بهاي ما ادفع. ما اريد، انا هاي اريدها ثروة الى اولادي، وان شاء الله يطول عمرهم. مع عباس تاجر لوحات. ها؟ عباس تاجر لوحات. تاجر لوحات، مو لوحاتي، يعني لوحات مال الفنانين. يعني هسه ما تسمحي لي يبيع لوحاتك؟ لا، عندي وجبة للبيع اشتغلتها مواد مختلفه، تنشغل على جرافيك او silk screen، واشتغل فوقها تصير original. هذه تصير عده يعني portfolio بيها، مثلا 7 مثل بنات 12 عندي، او الجنيات مالتي 7 بيها حوالي كل واحده. جنيات؟ الجنيات اي. مالتك؟ اي. عندك جنيات؟ الجنيات هاي المحطوطة، اكو جنيات بعدين سميتها بنات 12، 7. فارسم 1 2 3 3 4 5 6 7، هذه بها 5 اشيل منها تبقى 15، تتوزع بكل انحاء العالم. انت على المذكرات ما كاتبه عن نومة السطح بالمناسبة، بنات 12. إيه، اللي على السطح يتابع. لا، كاتبه نومة السطح. وين هذا الجزء؟ اجمل النومة بالسطح، فالنجوم قريبه صافية السماء، كل نجمه الكبرى. هسه وين تقدر تشوف نجوم؟ ماكو، نقرا عليها بالكتب، شاعر يكتب عليها. بغداد هسه موجودة، ما طول اكو ظلمه، بالظلمه تبين. كنت اقعد بالسطح ومن يطلع الغيم انا واختي نتبارى، نشوف صور خيال، نشوف حيوانات، نشوف مناظر طبيعية، الغيوم من تتحرك. وكنت اقرا على القمر، كان عندي خواطر اكتب من اني ترى بالمتوسطه اكتب. شجعتنا الله يرحمها استاذتنا الكريمة ماتلدا لامي، Mrs لامي، مدرسه الامريكان، ما خلت واحدة بينا ما نظمت شعر. فكنت اقرا هواية شعر، هواية احب الشعر. وترى انت مثلتي وناسيه. نعم. مثلتي؟ تمثيل، مثلت، كنا بالمدرسة الامريكان مثلنا بايام كريسماس. 3 wise men؟ 3 wise men. هذول ثلاث شياب، وقت سمع فرعون انه ولد طفل في القدس راح ينافسه، فدز ثلاثه، ما ادري دزهم، والله نسيت القصه، روح شوف لنا اكو شيء. فطلع لهم نجمه ضوء بالشارع انه هذا، من اجوا شافوه هذا فودوا له هدايا بدال ما انه يروحون يقتلوه. سويت شوارب؟ ايه، لحيه، عندي لحيه. ومثلت بالجامعة الامريكية انا ووداد قعوار زميلتي في كنت بالكليه، ما لا اتذكر، يمكن جحا وجحجوحه. واكو مسرحية اني وداد الارفلي، وداد قعوار، وداد كيداني مريم، صديقتنا كلها، كان زميلتنا بالكلية من الحبشه، الله يرحمها، خطيه ماتت، هي شابه دكتوره. ايه، فالتمثيل احبه، احب التمثيل، انا ماكو شيء ما احبه. انت ما كان اسمك وداد صح؟ بالاول؟ اسمك وداد بالاول؟ اسمي؟ اي. وداد. شنو كان اسمك؟ والدتي الله يرحمها كانت تنقهر اذا يجيها بنيه، لان ولي العهد العقلية العربية المتخلفه، هي طبعا كانت واحدة من هذول المتخلفين. من يجيها بنيه تبكي، عندها ولد اثنين وثلاث بنات، انا رقم 6، احنا 5 بنات ولد 2. اجيت للدنيا ميته، ذبوني بالقاع. هاي منو تحكي لي؟ عمتي. تقول ميته زرقاء، هي كان ماكو مستشفيات، جابوا لها جده، حاولت المنية، قالت ماكو امل منها ترى تموت. تقول عمتي قمنا نبكي ونصلي وراحت على ابويا قالت له ابو فايق، ابو فايق افتح الحزام حتى تسهل الولادة. هاي عقلية ما قبل، عشان عندهم مثل يقول بنيه ولد مجنون ولا بنيه خاتون. شوف العقلية المتخلفه، ولد مجنون ولا بنيه خاتون، ولا بنيه خاتون. ف يأسوا منها، طلعت للدنيا ميته، دبوني بالقاع. فعمتي تريد يعني بلكت تصحى، قالت لها انفايق انفايق اجاك ولد، حتى تفرحها. تبكي امي وتعيط، يعني قالت لهم ماكو امل. قالوا لها انت اهتمي بالامه يجوز من الطفلة. ذبوني على القاع زرقاء، لا بكيت ولا شيء. واحنا عندنا كرديه مربيها، راحت عمي عمي بيبي وصفيه جابت ولد. ابويا كتب وصفيه امك، وصفيه امي كتب برقية جدي هو بشهربان، قدومه خير سموه محمد امين. فقالوا لها وين سموني محمد امين؟ هسه هذولا فكت عينها ورا 3 ايام صحت، صارت زينة. وقعوا مشكلة شلون راح يقول لها بنيه؟ بعدين قرروا يخلوها قدام يمها. بكيت بكيت، صاحوا تعالي وتعالوا محمد امين دا يبكي، ما دروا لها بال. اكتشفت الموضوع، غمى عليها وصاحوا. زين خليني اسالك سؤال، يعني انت عندك العباسه وعباس وهيله. نعم. فرحتي اكثر من جا عباس ولا العباسه؟ دائما اول طفل بفرحة. بس بنيه. واذا بنيه؟ يا حبذا ريوح الولد، ريوح الخزامه في البلد. شنو الفرق بين بنيه وولد؟ قل لي شنو الفرق؟ هسه فرحتي لمن؟ العباس ولا العباسه من؟ كلهم فرحت بيهم. شلون سميتي هيله؟ هيله لان قرايب لو بيبيتي لو بيبيتي هيله رمانه. وجده وابو حميد العزاوي زوجي اسمه عباس. فبيومها انا قريت على العباسه اخت الرشيد جرجي زيدان، كان كاتب العباسه، قريت عليه، شفت شخصية بديعه. قلت له اذا ما يجي ولد شو نسميه؟ العباسه. فانا بالمانيا جبته، طردوه الحميد من المستشفى، قال له اطلع ممنوع يبقى. قال مرتك من تجيبها خبرتها؟ قلت له عباسه تسلم عليك. هسه العباسه تشبه العباسه صدق؟ تشبه؟ تشبه العباسه اخت العباسه اخت مش ما ادري شكلها شنو. عباسه لا مو بالشكل، بالشخصية. شخصيتها قوية، وهي برج الثور، نشطة. عنيدة. عنيدة. اي. لا، عندها راي، ما تروح عنه، بس عدل، مستقيمه، straightforward، ما تاخذ غلط ابدا. وانت الاسد. انا اسد. ايضا عنيده. الاسد مو عنيد، بس هو مشكلة الاسد هو ملك الغاب والشمس قدامه، شوية يمكن شايف روحه، بس انا ما اشوف روحي، انا اصغر وحده والله. احب كل الناس واحس سعادتي من سعادة الناس. يعني كنت بالقاعه اريد الناس فرحانين. والله هاي ايام الحروب هاي شفناها، يعني قد ما اقدر اسعد الناس. عندك لوحة شموع الخضر راسمها استاذ اسماعيل الشيخلي الله يرحمه؟ لا، ما عندي شيء. موجودة ذيك هي. بس عندي زكريا. بالقاعة كنت أسوي زكريا سنويا، ويجون الناس ندورهم، وكل الشموع أخليها بالصينية، وعندنا ممر طويل أزرعها بالقاع بين الزرع، كل من يجي يشعل له شمعة ويندعي من زكريا الله يحقق الأماني. سنة الجاي ينذرون، إذا طاهم مرادهم يجون يشعلون شمعة.